الماتش الجاي مع l'Espérance، كنت قريب في وقت ما من فرق مع l'Espérance، نجم يكون معناتها ماتش تستنى فيه؟ Non، مع مباراة عادية، احنا l'essentiel ليك انت. Non، انا ماشي ليا، ما عنديش match spécial parce que احنا l'essentiel الفريق تاعنا يفوز، هذا ما كانوا نتأهلوا للأدوار القادمة. وعلى ما تمتش وقتها مع l'Espérance؟ بعد المباراة نقول لكم.